بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ما بعد برمسك إن كجهاتني تدفع وآية صلاة جمعة برمسك دورة ستدبني حاجة تقف صلاة جمعة حكمي نسامالي إنو رتي وجبي إنو رتي وجبيني برني برمسا أرمان دولة دبرة كيستي برمسا كان كيستي وان برنو واي مسألة جمعة كان برنا بكا مؤلفني شرطي جمعة الرجال كمنا مؤلفني كين نجده وشروط صحة الجمعة شرطين صياته جمعة بعد شروط الصلاة إذا شرطي ثلاثة كنبودة شرطي ثلاني قبهندا جمعة الأولين كبه شرطي ثلاثة كتاب ثلاثة كيستي دبرتي جمعة الأولين كبه شرطي لسا إذا شرطي صندوبا نبودة شرطي جمعة اللان أدت أبو ستة جهجت شرطي جهة كبيرة جمعة أدى دبل ساجد شرطي لسمال تكفى أن تقام جماعة فلان جمعة آكن جماعة تهو شرطي تكفى جماعة تهو نمني تكفى الدفيد آبتي ثلاثة جمعة ثلاثة جتشوهن دندو رسول صلى الله عليه وسلم تكأ قفا في جمعة سلام جماعة ملئ أكثم خلفاء الراشد علماء الإسلام أئمان ججارين تكأ جمعة نمني قفا في ثلاثة جمعة ثلاثة إجماع أمة فناهم لدو جمعان جماعة ملئ تاسو سنفو جمعان كمكة والجبد وان جماعات الأرقمسيسين جباتو ربي الشرك قدر كما إركاية حقا تجينا تكان صلاة نفسي إيغا تجيناني ندينا دفن الشرك صلاة هذا رسول الله عليه الصلاة والسلام جماعات أبو النوام الجوف فشرط إتقفاتي جماعات قفان صلاتيني جماعات في وقت الظهر يرو ثلاثة ظهرئي يرو سنتهو يرو ثلاثة ظهرئي ثلاثا يرو سنتهو بكثبيت جاتين يرو ثلاثة سبئي درة ثلاثة ظهرئي درة جمعان نتهامون تهو مسألة خلافات يرو ثلاثة ظهري قمون تهال إجماع يرو ثلاثة ظهري بودن تهول الإجماع كده ولي جلس أكا جمعان ظهري يرو ظهري بودن جري إذا ولي جلس فالما الإسلام مرسو أكا جمعان يرو ظهري إذا تجروا اللي إذا ولي جلس فانظر أمود كونجر منجر كده سوى القبع حديثة سلامان وديسك بخاري مسلم باسا كيسة سوان جده كنا نصلي مع النبي صلى الله عليه وسلم الجمعة جمعة توجي سلام نجده ثم ننصرف في اثنين جرم نادي بنجده وليس للحيطان ظل يستظل به كدلين أدعو قاد سنما قاد شيسو كجل ديما من كمله سنجر منادي بناجه يرؤون ثلاثة يسوع وسيسمه صحابا حديث براكا سهل أديس كان لي بخاري مسلم أديس الكيسة ما الجد ما كنا نقيل ولا نتغذى إلا بعد الجمعة ويا جماعة الرسم بهنا سيان نلاقنا جمعة بودا ملي يجلس يرعون ثلاثة بشر وسيكم مكتوب فدفع بعد خطبتين خطبة لما بودا تهو خطبة قرأين جسائين
خطبة لما كاتا بعد خطبتين خطبة لما بودا تهوجس حديث ابن عمر البخاري مسلم أديس كيف الشمال جدي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم رسول ربي نته يخطب كخطبة ودو خطبتين خطبة لما وهو قائم دابته يفصل بينهما بجلوس خطبة لما سن تسمى كان غرغر فوها مولا خطبة جراب نتكي سلامة الدبرين المدهنون قصها رسول ربي عليه الصلاة والسلام خطبة لما إيجا خطبة لما كنغو أمي بودا ثلاثة بعد خطبة لما بودا سهو خطبة ثلاثة درة ثلاثة كإيدا بودا خطبة بودا للتان يوك أسكس قد ساتيو يرو خطبة قد إيجابه جمعة ثلاثة إنك درات واندراتي جمعة نسي يوك كينا جمعة ثلاثة إيجا في خطبة والكأي خطبة لما نقول يرو خطبة بالتسال كأي جمعة ثلاثة جنة كدرات الجمعة نسي جمعة خطبة لما بودا أفرق في خطة أبنية مجتمعة إيجار من وجه كيسته في خطة قرار أبنية إيجار مجتمعة ولك بمت من وجه كيسته وولك بن أدوه جلده من وجه كيسته قبضي جمهور علماء الإسلام بالكمام جدا شرط منكم mana ke tafahu jum an da kawai da dire rabbi kana gabbare jum asalatu ne da aljanna garu imam malik wa shafi'in mana ke sayo ta fi made jum an ta fi da mal ka rasul alayhi salatu wasalam alabbahi jum an salani garu gari mutum sana ku da wani mutum da su hakka alabbahi salam ne da garu wani do wani kudi hura da raji hakuri din kama mutum ne ke tafahu shanafa sakin shanafa ب40 رجلا نما أفر كما ولك أبو جل نما أفر كما أرجسي نما هجم يوجي جمعة نما وجبا جمعة نما رافياتها أنا كيف تقول معي والجبت جماعة عمل إنتاصر ولي قال إني جماعة هجم جيت كذا والجبا لما قرين جماعة سدية قرين كذا لما جد قرين صدوا جد قرين صدوا جد قرين سؤال جد والقرن جد مذهب الإمام الشافعي كتم بيتا أفضل كما يلا يوم من أفضل كما يجري جمعة يجري في ذاك جمعة يجري في ذاك حديث أسعد بن زرارة حديث ابن مسعود فبيهقين وديسته كتا يروى الشيء فني أسعد بن زرارة ومتى ثلاثة رضي الله عنهم أجمعين جمع بالمدينة وكانوا 40 رجلا رسول الله عليه الصلاة والسلام إيجاتي كان سنين ما بطمان ثلاثة إيجاتي رسول الله في حديث ابن مسعود كيساتي ما أجد أنه صلى الله عليه وسلم جمع بالمدينة ناس جمعان ثلاثة وكانوا 40 رجلا لما طواقين إلى روسا أسعد بن زرار لنا بطمان ثلاثة حديث ذكولين جرمضة في السنة أن في كل 40 فما فوقها جمعة سنان قرار رسول ربي وان نغتشي سجد حديث يكون حديث جابر كذا رقدرين وديس كيفتي مضى في السنة قرار ربي لهجرة أن في كل 40 نما أفرطما فما فوق الشيء نما وكان أفرطما وكان الشيء كيسا جمعة نزوج ريشي نما الشيء روج ريشي واتسامره وان كان مرا ولك أبني مضى في السنة يوم مفتشي صحابة آجده رسول الدلجة يسير حديث مرفوع في رسول الله رامجان ماذا في السنة شو حديث رسول مرفوع منه كان مرا ولك أبني أفرطما ما ليس وجدا لم يفرطما جدو كافر رسول الله عليه الصلاة والسلام تأخذ الله ورجل ومن برارين لما قل ألا مقفة كده فلا نجد أبو ياسن جنباني كان هو أشير ذي لأن تهارده وكان فلاته أحرارا نما أفرطما نمت إيراجه رجلا 40 رجلا نمت إيراء أفرطما أحرارا كبيريسا بالغين كغير
وقال كأقليكا مستوطنين كقبتين حيث تقام الجمعة بك جمعة 3 سنة كيف كقبت لا يدعنون عنه كرانغوزا إلا لحاجة يوها جاوهي تسيب تسيبوتا تنالي والروتا كان لم أفصمك السنة أفصمك إيه أفصمك الله إيه إذني شرط جلالة لك عند السنة أفصمك يوجد بسيني أفصمك إيه إذ تقفان أفصمك غير بسيني دولة لكهم توجه لشيء أحرارا لما بلساته يو أفصمك كيف أنا مجرين قبرته يو يتوه بالغين لما يجولين إن كجاي يتوه يو يجولين تاتوه يتوه يجولين لكوفي وقال أنا ما أكليك أبو توه يو مرات جرين كجلاته لكوفي مستوطنين ورق بشيء يلسون لما مسافر أو كجلاته لكوفي قبتهم بانسلو قبتها مجالا بلاتي نشي مجالا خطبة تقول بجلسان مجالا جمع أنا مثلاثة مجرو خلا كيس خطبة كارق قبتين بود لغو دانو مشكو رين ايتي نشي لا يدعنون عنه كرانغو داني إلا لحاجة يوها جاوه تتكيس بيقوتها تنالي فعر أمو مقبتين وصول يجاء تقومو دقو داني من لقر بلاق وصول يأفهم بلاقو داني لقر بلاق وصول مقسن لك تاوان نول إذات شرقي سنة بدو جلسان قسن دوبا شرقي شنف آفسون شرقي جاها قبل الليلتي سجاها فأهو وألا تصدقها در فمود أبو جمعة سندرة ولا تقارنها تنداوني أبو جمعة أخرى جمعة دروس مشي لما قولين مسألة خلتشو إرهو مشي لما قولين مسألة خلتشو إرهو جمعة إساء كأمة الاستهاجم لأنه غريب أرسل أبدا مسجد بناتو أبدا كل مسجد بلا بناتو أبدا كل مسجد بلا بناتو مسجد أفر كهون دوك كيلومتر تكرر والاجتهاد أرجع مسجد أفر كهون دوك كيلومتر تكرر والاجتهاد مسجد في القرآن كوكو ومنكم والتبع الجنبة أتدرى والدم بالشيسر والبني غرغر بها كلامة بنا والرغرغر بيسان تملي بكلامة بنا كبيرة بنا والرجلانا بيسان تملي بكلامة بنا كأفراق بنا مسجد الأفراني كيرا من كيرات جاء وباتن نبغى شكرا نبغى شكرا سلام عمل فين بالبلاد جمعة كم السلامنا كتب الله صلاة وقبل كام مرة هدين يورو وديجنو باتنو كدورة صلاة في جمعة كذا وركو جوري صلاة وقبل دوبا جمعان برادوران دبرينجي لو جمعان برادة صلاة تمتير رابعة أتلا فاكاتي جمعة صلاة نيجي يوجب أو من السلام ثلاثة أبونا من يقول في الكوتا نوجب أصلا نيجي جمعة الله من بسيطه كيف بنجسه يوك هدراتي إدعى هو فأتي تكرت صلاة نيجي شو إنساء في الله حيث لا يشق الاجتماع بكا وللأسون من إبنه حيث لا يشق الاجتماع بكا استولد فني وللصلاة يوك نمن إبن كار كما سنسي جوزا لساته كوليك كنوجي الإنسان في موضع واحد ما كتكا ولدهن يونا من إبنه يوم كتكا ولد أبابون من إبنه مسئل لسنا ما جاي وان كلام مطارق إليه صلاة الهندس والإمام واحد من 40 إمام الليل إلا كوفنا جل إمام جراء فصمان سنزاته قتل كوفنا إذا هذا السيبودة فلو نقصوا أيوء إذا في الصلاة كيف عن 40 أفرصمان رأي الرسول إساني نما أفرصمان كثلاثة جرو سوكو في إساوة حجاوه هيك بسيه خطبة كيف تجرا صلاة كيف تجرا سوكو بلادين دون وفرصم أو خرج الوقت في أثنائها يوكن أسو إني خطبة تجرو يرون جهر الوقت جرس لكسو كم سوكونا ودرانو أفرصم أتوقب بالعباية صدر تكاليك جيجان كون أمو أسو إني خطبة ديلا تايما هاكو سلام الجهور المسي جرس لكسو ساعد أتمو ظهرا جهوري ثلاثة كده ورسل لكسو جرس لكسو جهوري ثلاثة نيجيكا أجل جهوري ثلاثة مال جمعة لا تنجيرو لما كي سرعي لكم سنة في جمعة ننجيرو جهوري ثلاثة كما سبت شافي كده راجح يمو
وانا لك مرساتي وراني دي القمة انا متقوى ذاتي يوري ثلاثين إليه هندي فأصوصي لو انك كشرت حسة إلى رب نظيمة يؤمو يرون يوري باتي فرق إنجو سروا زهري ثلاثة زهري كداباتو كدان جمعة زهري ملك كدان جمعة مش كدان جمعة زهري ولو شكوا يشكل قبل افتتاحها أو ثلاثة الأشين دور في دقائق الوقت يرون جسم وجرنا يرون دبات كيف شكل صلوا ظهر ثلاثة جسم وإن شك الاجتماع بموضع يو مجالاتك كيف ولا ثلاثة جندا ينجلني وإن شك يوجبات الاجتماع ولقوم بموضع مشيئة الكفيسة ولقوم يوجبات كمصر وبغداد كمجالات قاهرة مصر قاهرة وبغداد كمجالة بغداد وغردو زمان السن سيرسنت وغردو أما مو مجالا علامات المقصود في الوجود في وجود جازت مجاجة زيادة الجمع بحسب الحاجة جماعة لما كتدفع كأفرقا دبلوا المجاجة لأكا هجانا مالا اللي كأمره من جد سوء خلجال الشيء ما نانو تبككل ما تيني مكتوب المنزل اللي كل طب يؤمو أكا هجانا مالا يعني مجالا أدام فصديقني فكل جنده سنة فكل جنده سنة ما تيني يقول لها جدا فيه هجانا ما تكا لو ما تقوله لندو جرينا كتها صلاته وإن لم يشق يوم ما تسوى للدخول جباتينه مجالا بقوتاته كمكة أو المدينة كمدينة زمان كان مجالا مكة أو مدينة مجالا بقوة أما موقفين مجالا تنيني وخيرات ومجهود فأقيمت دوبة يوم مجالا بقوتاته وللدخول من جباني فأقيمت دوبة آبت جمعتان جمعة لما فالجمعة هي الأولى جمعان كدرات والثانية باطلة فلمتها هي أنتم فلمتها باطلة وإن وقعتا معا جمعة كدرات ثلاثة الأكيد جمعان ثلاث قوانين فلمتها ثلاثة ثانية فإذا يريد ثلاثة قبل وإن وقعتا معا يوبك تكاهد تنو أو جهل سبق تكاكم تدرب واللان استؤنفت جمعة كتب يبقى ثلاثة يناني يوم ملي نموذج بثلاثة الدندية فصل في أركان الخطبة شرط خطبة برني أما شرط جمعة برني أركان خطبة تسين خطبة متاتي أركان جمعة أركان خطبة وأركان الخطبة 5 كتبان خطبة شنجل كتبان خطبة شن تقفى الحمد لله فارو ربي فاتو الحمد لله رب العالمين رب فاتو حديث جابر كيسس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخطب يحمد الله تعالى ويثني عليه بما هو أهل رب مدافع صدره فمين جلق خطبك لما توصلات على رسول الله صلى الله عليه وسلم نقاف رحمة ربي الجوى رب الأسبوس صدفة والوصية بتقوى الله صدى ربي نما قاموا صدى ربي نما قاموا يجب ذلك في كل من الخطبتين خطبة لتشوك يستي صدى ربي ولقام بالقمل ويتعين لفظ الحمد لفظ الحمد جتشي الحمد بالأكون جتشون بالقمل والصلاة سلام الليل بالقمل ولا يتعين أمود القمانتي مكعاد أو مكحنا ملينتي لفظ الوصية جتشي ولقاموسون لتشتوكو فلأسون بالقمانتي فيكفي نجايا أطيع الله تعالى رب سبحانه رب هيما رب كيفان ديما أبو رب كذا إيجا لتفيد يجسون لليس أمول السلامان دراسة الحمد لله والصلاة والسلام يسن حكومي يجسون يجسون بالقمانتي فأفرفأ والرابع قراءة آية في إحداهما آية القرآن خطبة لما تنكيس تقكيس آية القرآن تقجراته رسول الخطبة يستي آية القرآن تقجراته سنفى الدعاء للمؤمنين في الثانية والرمؤ من توتا في ربك أتو كلمتها يستي الدعاء للمؤمنين في الثانية كلمتها كيستي
والرمؤمن توتاكي ربي كدفو خطبة لما تاكي تسور مؤمن توتاكي ربي قد كدفو شرعين شنانتا الحمد لله يسو نجا رحمة مليك ندبوسو تبروتا صدا ربي آمو قرآن قرأوا كدفو إيش اللي كدفو مؤمن توتاكي ربي كدفو ما شنانتا نسو خطبة فصل في شروط الخطبة وسننها شرعي خطبة أم أتبع ركن خطبة برن أتبع خطباتي ولا جل خطبة هو معلمه وإني أسو خطبة الشرع شو وان أسو وان سنتي سنين برد لهم وشروطها شرعي نتي تكفانا طهارة كبار سمي وجوه القبل كأي خطبة قبل من عنده وجوه القبل كأي خطبة قبل من عنده والستارة تكرمه سمي كلها دعوة كلها كأي خطبة قبل حرام تاسو فدفع ووقوعهما خطبان سلتشو أرجموا في وقت الظهر يرو ظهر إيكيست أرجموا قبل الصلاة ثلاثا درس يرو ظهر إيكيست ثلاثا درس يوم فكينا لما وننزلوا أبو خطبان ديركتنا كأسف خطبان قونا ثلاثا يرو إيكينا ذات سلانا جرؤ صيرون يجين خطبان أوفنه yaro nge tsakane zuri salane jum'a salane ninka yaro mana khutba go sunu yaro salata taw yaro salatu zuhri khutba ne ke tille salatu durubu afrafa wal qiyam fihi na da ba sai khutba go ke khutba godin ke khutba godin hadith ibn umar bukhari muslim odi san ke sabti amma li hadith jabir bin samura odi كيشت نغسل همته جابر ماجده فمن نبأك نمنسي أديس أنه صلى الله عليه وسلم رجمع ربي كان يخطب جالسا يخطب باقو إيسي أديس فقد كذب كذبة في يديس لم تقول عن دبني وقع على ديس بسنين دارا بابا في خطب باقو لم يتكعاتها يخطب باقو رسول ربي عليه الصلاة والسلام والقعود بينهما خطبة لمن جدود التاء شنفة خطبة لمن جدود التاء رسول ربي عليه الصلاة والسلام خطبة لمن جدود التاء خطبة التاء ذكرها عني تعالى جهفة ورفع الصوت تغلي والفول حيث هذا يسمعه لدي 40 نمي أفرسما تنعقد بهم الجمعة نما أفرسما كجمعة لثاني حياتا تكون حاجة كذا أدو تكا تغلي والفول جنان أما ربي وان تغلي والفول أكو في جلدين كنتي غاف بدوان سنجير تغلي والفول حاجة مني أتخطبة تكون تغلي والفول من الخطبة والآية الفول يقول تغلي من بسيطة سجل الفودو شيء تكمل بسيطة لما نسير بوسوك كما لما كم تجيبون سيطة وقبا بالكمان إنما هذا كيف سنمنا فبطمات سيطة يودك أعطيش حد نورد براكم سيطة يودك أعطيش يوم رابع جيك تخيل فبها ونعم شرطي خطبة كرة ستنة وسننها سنن خطبة ويود لغنغاري يود سنلي بلينك أمسوا سنة شو ويود لغنغاري يودي سك دين كم ثم فكوفا من برجة من برجة دابة نكتب أقول أو موضع عالي تكالك الفودم شهر دابة من برجة تكالك الفودم شهر دابة وأن يسلم إذا دخل وأن يسلم سلام جافته إذا دخل يروق السين يروق السين السين السلام عليكم مثلا جسم وإذا صعد يروي من بركة رلي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمة جسم ويجلس جتاو حتى يؤذن هذا أذان قدنك جتاو ويعتمد إركته جريفته على سيف ذات أو قوس تكابون ذات أو عفن تكابون ذات وهكذا قلتين جريفته نيتي رسول ربي عليه الصلاة والسلام وانا كشف من ذلك الكلام ويقبل عليهم في جميعهما ويقبل كل جيبه عليهم أمتك في جميعهما
بوسو خطبة لما سني أمتا فول دي أمتا تاسو غريب بالدري هاسو نتاس فول أمتا دي هاسو فول السيد أني هاسون حديث أبي سعيد رضي الله عنه وأنجل قام رسول ربي نقابته فأقبل على الناس قرأ أمتا فول دي وهم جلوسك أمن نساو كشفوا التسديد خطبة حديث براتي سلتي كان مسعود وانجل كان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ربي نسي إذا استوى على المنبر يرو منبر الأرض استقبلناه بوجوهنا فولك إنه ولدي من جد فولك هذا فولك كده كان ولدي فولك يسأل الله كذا خطبان وبعني يمكن ما دين إنه خطبة قولوا لتاتي خطبة بالناس فول مثلا سيد أني خطبة قولوا يسي فولك سيد أني خطبة قولوا تاتي مالي دوب ده دي أني أمتك فدودي هنكي قرب رافو لهنكي جلو خطبة قولوا لي سننا خطبة اللي يكيس كاتا كيفية صلاة الجمعة كاتا صلاة الجمعة كانت صلاة على النعم وانجل والجمعة جمعان ركعتان ركعة لما بكاد ظهرينك ركعة لما جديدين يقرأ في الأولى يقرأ نقرأ أجد القبيل سجلي سنو القبيل سجلي القبيل قرأ في الأولى كدراك يستي وانتنا قرأ نور قالوا تإذا قاعدين بكي قبل إني سورة مفيد قرأ فاتحا بودا الجمعة سورة الجمعة قرأتها وفي ثانية كلمتها كيسرت المنافقون سورة المنافقون قرأتها أبي هريرة وديس بخاري سورة وديس سني رسول ربي عليه الصلاة والسلام سورين كرسول الأعلى سورة الغاشية سورتي كان مريو الشكيسة بالبطل ومن أدرك نمني الأكابي مع الإمام إمام وجه ركوع الثانية ركوع ركعة لمتا واطمأن قتابته فقد أدرك الجمعة جمعة ركبته لا رسول ربي من أدرك من صلاة الجمعة ركعة من ركعة ركبته فقد أدرك صلاة ركبته حديث ذلك يسألك من أدرك من الجمعة ركعة من الجمعة ركعة ركبته فليصل إليها أخرى ركعة ثانية هذا ولا سورة الجمعة ركبته ركعة مالي ركبته ركعة ركوعا ركبته إمامك ركوعك يسجل إلا أكيد شيء لو أسجل ركبته ركبته شنو قلت يرو إشار ركوعك يسجل ركبته ركبته وللركوع ركبته يرون الله كل فوق يجرني إذا كركوع أكيد ركوع للركوع وللركوع مع النام بانو ثاني ثم نقول جمعة ركبته وإن أدركه يو أمو إمام تكن ركبته بعده إن ركوع لمتا ركوع ركعة لمتا الرأي فاتته جمعة جلا دبرته فاتته جمعة جلا دبرته يو إن ركوع ركعة لمتا سنرى الكك تكبر جمعة جلا دبرته جمعة جلا دبرته فينوي الجمعة خلفه جمعة مسجدة يدوبها كاتوشي كم ثلاثة فكما يجب أن أبتغى فيه هلال أدفي ثلاثة دور فيه مالتا جمع مسألة كيل أخير بس كفد هاجراته إنت كأتحيات الرابودا كيسي مدى إنت كسجود كيسي مدى إذا ركوع أنبوزة تاتي جمع مسجدة تاج فإذا كلم يرو إمام تيشي سلام بافته أكم الظهر ظهري لكعة أصلي أو كأي جمعة هدفه ظهري صلاته شيبو ورفقها والضافة تسكجرة من هو الذي نوى وما صلى وصلى وما نوى نمني نيتين صلاة نية ملي إن نجد نمني نيتين صلاة لا رمني جمعة صلاة إكتداش جمعة صلاة نجرو ما صلاة ظهري صلاة نجرو لا هي صلاة شيبو ورفقها أنا بقى أفكر من هو الذي نوى وما صلى
وصلى وما نوى نمني نيتين صلاة كصلاة نية ما اليوم اللي تكن عليه جمعة نيتين جمعة صلاة زوري صلاة زوري نية كثير حاجة نرد برمسكين نكا جهاتني في صدقة دامني حاجة برمسكين نكا جهاتني أطرفها كي سكي والجينو والله سبحانه وتعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.